إخوة الإيمان، الله عز وجل قد أنزل إلى خلقه كل ما يلزم في هذه الحياة، كل ما يلزمهم لإيمانهم، كل ما يلزمهم لهدايتهم، كل ما يلزمهم لوجودهم الجسدي والحسي والروحي والعقلي والفكري والمعنوي. فلا يوجد شيء إلا سخره الله عز وجل وهيأه للإنسان. لماذا؟ لتحقق له أسباب الهداية. والمشكلة أن هذا الإنسان قد غرق في بحر الدنيا، قد غرق في بحر الشهوات، قد غرق في بحر اللهو، قد غرق في بحر الانشغال. بحار يا أحبابنا، بحار. ما في أسهل أن البني آدم ينزلق بأي بحر من هذه البحار. فبهذا الانزلاق لابد له من الإيقاظ، بده شيء فيقه، بده شيء يوقظه. بيعرفوا يعني أحبائنا أطباء القلبية، إذا المريض وقف قلبه شو بده؟ بده صعق تنبيه. طيب قال طيب إذا هالبني آدم غرق ببحر الدنيا، غرق ببحر الغفلة، غرق ببحر البعد عن الله، شو بده؟ قال بده هذا الصعق. قال من وين؟ قال من القرآن الكريم. قال وين هالصعقة؟ قال مطلع سورة النحل اللي نحن في تفسيرها الآن. مطلعها شو هو؟ هو صعق للضمائر الميتة، للأرواح المتبلدة، لحالات البعد عن الله. قال شو بيقول بمطلع سورة النحل؟ قال أتى أمر الله. أتى أمر الله يعني أتى. قال فلا تستعجلوه. كيف أتى وكيف لا تستعجلوه؟ قال أتى يعني أبرم، يعني صدر، فهو بحكم المنتهي. يعني مثل ما بيقولوا بالإنجليزي، شو بيقول له؟ بيقول له done. شو يعني done؟ يعني خلاص أتى أمر الله، يعني انتهى الأمر، يعني ما عاد في مجال، يعني في رجعة لا، ما عاد في مجال، قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. فلذلك يا أحبابنا كل الآيات التي أتت في أمر الآخرة أتت من جانب الله، أتت بصيغة الماضي، الفعل الماضي. فكل آيات الآخرة إذا زلزلت الأرض زلزالها، بالماضي هي زلزلت. قال لا، قال بس هي بحكم إيش؟ إذا الشمس كورت، إذا السماء انفطرت، إذا وقعت الواقعة. كل آياتها أتت بصيغة، وللأسف الشديد بكل الترجمات بيحطوها بصيغة المضارع، وهذا خطأ بالترجمة. أنت كمترجم أمين لازم تنقل شو؟ لازم تنقل المكتوب، لأن هذا له حكمة، إنه هي القضايا بحكم المنتهي. قال أتى أمر الله فلا تستعجلوا. لك قال لا تستعجلوا وإنما استعدوا له. أمر الله سواء على مستوى الفرد أو على مستوى الجماعة أو على مستوى المدينة أو على مستوى الأمة أو على مستوى البلاد. أوامر الله صادرة يا أحبابنا، ساعات شو مربوطة، إمتى بترن؟ قال لا تستعجلوا، لكن قال استعدوا له. الجامعة قالت له للطلاب الامتحان بعد شهر. يا لطيف شو قاسين، شو هدول الجامعة ما فيهم رحمة. لا مو هيك، بالعكس كتر خيرهم اللي ايش نبهونا. يوم الأرصاد الجوية بيقول لك بكرة راح ينزل ثلج. شو القسوة هي؟ منقول هيك ولا منقول كتر خيرهم نبهونا انه بكرة في ايش؟ بكرة في. فهون رب العالمين يتفضل علينا، يتنعم علينا، ينبهنا، يوعينا، يوقظنا انه امر الله يا جماعة، امرك مبرم وامري مبرم وامر الثالث مبرم. فلا تستعجلوا سبحانه وتعالى عما يشركون. هو منزه عن اللهو، منزه عن الإيذاء، منزه عن كل ما يمكن أن يخطر ببالنا. شوفوا يا أحبابنا، النص القرآني والله متناسق أكثر من العقد، أكثر من خلايا الجسد. النظم القرآني كلام رب العالمين، فكل كلمة لها غاية، كل قضية لها إشارة. قال ليش هون قال سبحانه؟ قال سبحانه عن اللهو، سبحانه عن الإيذاء، منزه هو عن شيء، وإنما هو بده مصلحتكم، بده رعايتكم، بده ما فيه فلاحكم ونجاحكم. قال ثم هي مقدمة السورة. قال ثم بعد ذلك تحدثت الآية عن مجموعة من النعم. هذه النعم التي يمكن تصنيفها في 3 مجموعات. شو؟ 3 مجموعات لهالنعم هي. أولا نعمة الخلق، الإيجاد من العدم. ثانيا نعمة الرزق والإعطاء والإمداد، يعني بعد ما خلقته هالمخلوق شو بده؟ بده رزق، بده مي، بده فأنت عم تمده. فهي النعمة إيش؟ النعمة الثانية. وأما النعمة الثالثة فهي نعمة الهداية. والقصد هنا بنعمة الهداية
تهيئة أسباب الهداية. شو؟ تهيئة أسباب الهداية. وأما قرار الهداية فأنت بتتخذ طريق الهداية، أنت بتمشي بطريق الهداية. فهالثلاث نعم يا أحبابنا هي التي ذكرت في الآيات القادمة. قال ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. هي شو هي؟ نعمة؟ طبعا عم بينزل الملائكة بالروح ليحيي القلوب الميتة، ليحيي الأمم المبتعدة، ليحيي العقول المتكاسلة والمتبلدة. قال فينزل الملائكة بهالشيء هذا. طيب هي النعمة شو هي النعمة؟ الهداية. نزل الملائكة على عباد منتقين. ليش؟ لحتى ينذرك. طبعا هن لهم هدفين، الإنذار والتبشير، بس ذكر الإنذار أولا. ليش؟ لأنه هو أخطر. الإنذار هو أخطر من التبشير. أنت في اثنين، في واحد جايته دفعة مرتبة وفي واحد راح يدعس القطار أو تدعس السيارة. مين بتنبه أول؟ اللي راح يندعس. هذا بتنبه اللي راح يندعس. فلذلك قال لك أن أنذروا. أول شيء الإنذار. أن أنذروا شو؟ أن لا إله إلا أنا فاتقون. التوحيد يا أحبابنا، التوحيد مناط الأمر كله. التوحيد أساس دعوة الأنبياء. التوحيد أساس كل ما يترتب على الموضوع. ونحن في هذا التوحيد مجموعات وأنماط. في ناس يرفضونه ظاهرا وتصريحا وعلنا. هدول شو هدول؟ مشركين. كل ما يرفض التوحيد ظاهرا وعلنا وكذا. في ناس بيتطعوجوا بيقول لك إيه نحن لا موحدين بس، يعني كمان هدول مجموعة تانية. في ناس ظاهرا موحدين ولكن بحقيقة قلوبهم عم بيعالجوا، عم بيصارعوا. بيوقف بالصلاة بيقول له إياك نعبد وإياك نستعين، ومخه عند السيارة، مخه عند الأسهم، مخه عند الشغل، مخه. ليش؟ لأن عواطفه موزعة ضمن. طيب هذا هل هو موحد؟ لسانا موحد، عقلا موحد، أما حقيقة لسه شو عم يساوي؟ عم بيشتغل على حاله. فكلما اقتربت من التوحيد وكلما صفى توحيدك كلما صفى تقواك. وإن أكرمكم عند الله أتقاكم. معناتها أكرمكم عند الله أكثركم إيش؟ صفاء بالتوحيد. كل ما كان توحيدك صافي كل ما كان التقوى تبعك إيش؟ كل ما كان التقوى تبعك أكثر. فلذلك أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. وكل عمل الشيطان يا أحبابنا أن يخرج الإنسان عن هذا التوحيد بأي ثمن. شو؟ بأي ثمن. وقد نجح نجاحا باهرا. عندنا نكذب على بعض. عم تنعبد الشجرة، وعم تنعبد الحيوانات، وعم تنعبد الأصنام، وعم تنعبد الأشخاص، وعم تنعبد كله، عم ينعبد من دون الله، وكله مشجع وكله مصرح له، إلا لا إله إلا الله. اليوم شبه في قفص الاتهام. حقيقة ولا مو حقيقة؟ حقيقة. شو معناتها؟ معناتها الشيطان نجح بهذه المهمة. فكما ذكرنا يا أحبابنا، ذكرت سورة الأنعام في مطلعها إيقاظ للضمائر الميتة، إيقاظ للقلوب، إيقاظ للناس الغفلانة. فقال له أتى أمر الله فلا تستعجلوه. ثم ذكر لنا 3 أنواع من النعم: نعمة الخلق، ونعمة الإمداد، ونعمة الهداية. ه3 نعم. كل الآيات التي أتت في بعد ذلك ضمن هذه ال3 نعم. طيب ليش رب العالمين ذكرنا هذه الآيات وذكرنا هذه؟ ذكرها لأكثر من سبب. السبب الأول لإظهار قدرة الله، لإظهار عظمة الله. واحد عم بيهدد الكل وعم بيقول لهم أتى أمر الله. مين هذا اللي عم بيحكي هالحكي؟ قال لك شو قدرته، قال لك شو. فهذه الإمكانيات رقم 1. رقم 2 لإظهار منة الله على خلقه. قال أخي فلان بيمون على فلان. قال ليش لا يمون عليه؟ قال حبيبنا مو أنا اللي جبت لك السيارة؟ قال له إيه والله. مو أنا اللي أعطيتك البيت؟ قال له إيه والله. قال له مو أنا اللي زوجتك؟ قال له إيه. بده يمون. فكل الآيات التي أتت يا أحبابنا لبيان قدرة الله، لبيان عظمة خلق الله، لبيان منة الله على خلقه، لإيش؟ لشكره. فأتت هذه الآيات منطوية ضمن تحتها 3 أنماط من إيش؟ من النعم. قال خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق السماوات والأرض هي نعمة شو؟ نعمة الإيجاد من العدم، ونعمة الإمداد. يعني نعمتين، هي نعمة خلق من العدم
ونعمة الإمداد. خلق الإنسان من نطفة. خلق الإنسان من شو؟ من 40 مليون حيوان منوي على رأس الإبرة. هدول شو كانوا؟ كانوا تجار وبزنس وشعراء وعلماء ومهندسين وأعضاء كونغرس ورؤساء وحرامية، كله منه. شو هدول كلهم؟ هي حقيقة الإنسان. مشان أيها الإنسان تتذكر، مشان ما تتمرد، مشان ما بكرة والله فتل شواربه وصار معه مصاري وصار هذا بقول لك حاجة بقى لسه بتقول ورب حاجة كم روح أقولكم. قال فإذا هو شو؟ مو منكر للجميل، مو فإذا هو خصيم ومبين. يا ربي دخيلك، يا ربي دخيلك. قال إياك ثم إياك أن تكون بها القائمة. هي قائمة مين؟ هالخصيم هالمبين. واحد جبته أنت وساويته وعملته وكبرته ودرسته، أول ما أخذ دكتوراه فإذا هو خصيم مبين. فخلق الإنسان من نطفة، نعمة الإيجاد، نعمة الخلق. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. شوف يا أحمد، قال فيها دفء، الصوف الجلود اللي كلها هي كلها دفت البني آدم ودفت الإنسان، ففيها دفء. الله يدفيها العالم البرداني. الله يا جماعة خلق البرد ولكن خلق له الدفء، ولكن ظلم الإنسان لأخيه الإنسان حرم هذا الإنسان من إيش؟ من هذا الدفء. بيقول لك واحد ليش هدول؟ طيب الله مو شايف البرداني؟ الله خلق هاي وخلق هاي. وإنما الإنسان الظالم هو الذي منع هذا الدفء، هو الذي جعل أخيه الإنسان يموت من البرد ويتحسس ويتألم. فيها دفء ومنافع. شو منافع؟ قال شو بدك بقى؟ حليب وقشطة ولبن مصفى و500 ألف قصة قائمة على يعني كل قضية من هذه القضايا بتألف عليها شو؟ كتب يا أحبابي. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. كانت الجمال تحمل البضائع بطريق الحرير من الهند إلى الجزيرة العربية، من الصين إلى عبر القرون. فكل هالقوافل عم تحمل مين خلق، مين هيأ، مين أوجد، مين أبدع. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. فهذه الآية يا أحبابنا جمعت بين الماضي والحاضر. الماضي هو الخيل والبغال والحمير. قال طيب بس هدول؟ قال لا، قال ويخلق ما لا تعلمون. شو هي يخلق ما لا تعلمون؟ قال السيارات، طيارات، قطارات، سفن، تشمل كل الاختراعات والابتكارات بكل المجالات. هذا بيسموه النص المطلق يا أحبابنا. شو؟ في نص مطلق وفي نص مقيد. ويخلق مو بس بهالمجال. قال ايوه، قال يعني بيجوز نحن ناخذ هي نركب السيارة. قال ليش ما بيجوز؟ قال لأن النبي ما كان عنده سيارة. السنة شو السنة؟ هيك مسخنا العلم ومسخنا الدين باسم شو؟ باسم سنة النبي. حينما يأتي الجهل السنة بتصير شو بقى؟ حينما لا يكون في عقل منفتح ومتفهم لحقائق الدين الله عز وجل يخلق ما لا تعلمون. ليش؟ مشان ما نستفيد منه؟ مشان ناكل بإيدنا؟ قال إذا ما في معلقة كل بإيدك، وبكل الأحوال كل بإيدك مو مشكلة. بس إذا في معلقة مو بتصير المعلقة بدعة، مو بتصير الشوكة والسكين حرام، ما بيجوز. ويخلق ما لا. يا أحبابنا هذه الآية منتهى الروعة، منتهى الرقي. الإسلام دين العلم يا أحبابنا. أول شيء مين كان أول معلم بتاريخ البشرية؟ الله عز وجل. أول شيء علم آدم الأسماء. مين المعلم؟ الله. ومين المتعلم؟ آدم. بيجي بيقول لك إيه إسلام دين جهل. نحن ساوينا دين جهل، تخلفنا وعدم معرفتنا خليناه. أما الإسلام قمة العلم. اقرأ أول كلمة بالإسلام، والله مفروض تنحط على كل الجامعات. أول كلمة بالإسلام شو هي؟ اقرأ. علم الإنسان ما لم يعلم، علم بالقلم. شيء يا أحبابنا ليس مني إلا عالم. حديث مين؟ نبي. بيجي واحد بيقول لك نحن أميين، لا قرآن ولا حديث، لا، وباسم السنة. دين الإسلام يا أحبابنا دين الرقي العلمي والحظ، ولكن ضمن هذا الإطار الرباني، ضمن هذا الإطار المحمدي، ضمن هذا الإطار الراقي يا أحبابنا. ويخلق ما لا تعلمون.
ليش عم يخلق ما لا نعلم؟ قال لحتى ما نستفيد منه، لحتى نقول انه هذا ما بيجوز هيك. وكل ما كبرت الدقن اكبر، وكل لفت اكثر، وكل ما المسواك كان اتخن، وكل ما العطر كان هيك مدبس بشكل بيعمل لك حساسيه على بعد 20 متر، كل ما كان هو مطبق السنه. شو؟ لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. فقال والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينه ويخلق ما لا تعلمون. هذا كلام مين؟ ما عم نجيب حديث، ما عم نجيب رأي، ما عم نجيب رأي مفسر، ما عم نجيب رأي عالم. هذا كلام قول الله الواضح الصريح اللي لا لبس فيه ولا ويخلق ما لا تعلمون. بجوز نستخدم هي كتير. الله عم بيقول لك يعني ما وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هذه الآية أصل يا أحبابنا بالعقيدة، وهالآية جدا خطيرة. قال وعلى الله قصد السبيل. شو يعني؟ قال يعني الله عز وجل تكفل لعباده كما أنه تكفل لهم بالطعام والشراب والمركوب، تكفل لهم بإيضاح طريق الهداية. قصد السبيل شو؟ بيان طريق الهداية، بيان طريق الحق، بيان الصراط المستقيم. كل يوم نسأل 17 اهدنا الصراط. قال على الله عز وجل قصده، وعلى الله قصد السبيل. ليش؟ قال لأن في طرقات كتير، ومنها جائر خارج عن الصراط المستقيم، مبتعد عن الحقيقة. ومنها إيش؟ ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. قال كيف يعني الله ما بده يهدينا ولا بده يهدينا؟ ولو شاء لهداكم أجمعين. لو شاء أحبابنا لهداكم أجمعين يعني لأجبركم على الهداية. ولو أجبرنا الله عز وجل على الهداية لانتهى مفهوم الإنسان. شو؟ لو رب العالمين أجبر ابن آدم على الهداية ما كان في شيء اسمه إنسان. الملائكة مجبرين على الهداية، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. أما الإنسان يا أحبابنا فهو مخير في اختيار الطريق ومحاسب في يوم القيامة. فالله عز وجل كل شيء بمشيئته، كل شيء بمشيئة الله ابتداء، ولكن شاء الله لنا الاختيار فبين لنا السبيل ووضح لنا وترك لنا إيش؟ الاختيار. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. وما تشاءون إلا طبعا لأن أساسنا ما كان عنا هالمشيئة. فهذا الموضوع تبع حبيبنا أنت بدك تصلي هيك بتعجلك حاله هيك وبيدبل لك عيونه وبيزور على المايل لحد انه هو مؤمن عميق، هو مو مؤمن عادي، هو لحتى الله يشاء. الله بده يخلع رقبته لأن عم يكذب على الله، يعني كذبة دبل. اجى واحد على زمن سيدنا عمر لقطوه عم بيسكر، مسكه زي بده ياخذ معه، قال له يا امير المؤمنين قدر من الله. هذا شو قدر؟ قال له ايه؟ قال له جلدوه 80 جلده، هي قدر. هي وحده ثانيه لانه عم يكذب على، يعني هو بده يعمل عملته ويحط. اخي هيك الله بده، انا ما اغلط، الله بده اياني اعمل هيك. لو هيك ما كان رب العالمين حاسبنا يا احبابنا. قال والله اجى الاستاذ على الصف اعطاهم اسئله وكتبوا على الوراق، بالاخير هو على كيفه نجح مين ما بده وسقط مين ما بده. شو بيعملوا في هذا الاستاذ؟ يعني اذا ما حبسوه بيقلعوه. طيب والوراق والعلامات؟ قال لا هي كلياتها شو؟ شكليه. ما بنقبلها من استاذ صف ابتدائي، ما بنقبلها. لو شاء لهداكم اجمعين. فالله عز وجل شاء للانسان ايش؟ الاختيار. فعلى الله قصد السبيل يا احبابنا. الله بين وهديناه النجدين اما شاكرا واما كفورا. الله عز وجل هداك، اما انت شاكر واما انت كفور. هيأ لك، ارسل الرسل، ارسل الكتب، ارسل الملائكه، كلهم ليش؟ قال كلهم كرمالك يا ايها الانسان لتهتدي الى الله عز وجل. انت بتفكيرك، انت بعلمك. قال انت بتجيب ابنك، بتجيب له الصباط وبتجيب له البوط وبتجيب له وبتسنده تسنيد، بدك اياه بالاخير شو يساوي؟ يمشي لحاله. بدك تهيئ له السبيل حتى شو؟ لانك انت بتعرف انه هو قادر بالاخير يصير رجال ويمشي لحاله. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء
لهداكم ولو شاء لهداكم أجمعين. فقال طيب إذا ما استجابوا، قال معناتها عم بيتبعوا أهواءهم، عم بيتبعوا إيش؟ عم بيتبعوا ضلالاتهم. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم. مين هو؟ قال عم تتذكروا هو يا جماعة، عم تتذكروه هو يوم تنزل المطر، تذكره، تقول يا هو يا الله. قال أوجد لك البحار وأوجد الشمس وتبخرت المي وطلعت الغيوم واجت على طقس مختلف وصار منخفض جوي لتتكاثف الحبات واجى البرق والرعد لتنزل المطر. ونزل المطر في نسبة فلور وفي نسبة منغنيز وفي نسبة كالسيوم تتوافق مع بنيتك الجسدية. لكم هو الذي أنزل من السماء ماء لكم. لمين مصمم هذا الماء؟ قال إلك يا ابن آدم، للغدة الدرقية، اليود الغدة الدرقية والكالسيوم مصمم إلك تحديدا، مزبط إلك. في ناس يا أحبابنا بيعكسوا القصة بالمقلوب. البحر تشكل من جزيئات وكذا وهذا، الصدفة تضبط كلها مع بعضها. بعدين طلعت الشمس كمان بالصدفة، بعدين تبخرت الغيوم كمان بالصدفة، بعدين نزل المي مناسب لابن آدم بالهذا كمان بالصدفة، بعدين اجى البني آدم. شو هالفيلم يعني يا جماعة؟ كتير كتير. اليوم يا أحبابنا أهل الأرض بحاجة، اليوم بحاجة ليجيبوا العلماء كلهم سكوا لنا ظواهر الكون، درسوا لنا المطر، البرق، الرعد، النبات، الأحياء، الخلق، وعطونا مواصفات من أوجد هذا الأمر. حيدرسوا العلماء، يقول لك الموجد خبير قدير عليم حي قيوم مقيت، سيجدونه في القرآن الكريم. بس ما حدا بيشتغل هالشغله، والله ابليس بيقص راسهم، بيفصلهم من الجامعه، خليهم يقعدوا على المعاش، على التقاعد. يجتمعوا هلا اخي يبحثوا عن اليوم عم نبحث عن الفيروسات، وعم نبحث عن النباتات، وعم نبحث عن الحب، بس هذا قال يا اخي بدنا نحط صفات الذي خلق. شو صفاته؟ اللي خلق المجرات، يلي لحد الان بعد آلاف السنين بعتنا مستر جيمس ويب بس ليشوف شو صاير. لشو جيمس ويب لايش طلع؟ لساتنا عم نشوف. طيب أما آن الأوان أيها الإنسان، أما آن الأوان أن تخرج من قائمة الخصيم المبين إلى قائمة الحبيب، إلى قائمة الذاكر، إلى قائمة المهتدي، حتى تنتقل من صف الأرض إلى صف الجنة، إلى مرحلة أخرى فيها الرقي. فلذلك يا أحبابنا كل الآيات التي أتت بعد ذلك قال أنزل من السماء ماء لكم فيه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. شو فرق بين الدب يلي بيشوف النجاسة وبين البني آدم اللي بيشوف النجاسة؟ الدب بيشوف النجاسة لا يأكلها، بينما البني آدم شو بيساوي؟ يتفكر. فإذا ما تفكر بيكون انسلخ من شو؟ انسلخ من آدميته، انسلخ من إنسانيته، وارتكس إلى حيوانيته. هي فظاعة البني آدم، مخلوق ولا أروع ولا أبدع، ممكن أن يتجاوز الملائكة وممكن أن ينزل إلى ما دون الحيوان. مخلوق رهيب، بيساوي لك آيفون وبيساوي لك تسلا وبيساوي. طلع اليوم الجرادين ما عملت آيفون، ما عملت ولا عملت موبايل ولا عملت ولا الأسودة بالغابات ولا النمورة ولا الحيتان بالبحر، بينما البني آدم عنده هالمخلوقة. قال ليش؟ قال لقوم يتفكرون. أيوة، معناتها هذه أول محطة في إنسانيتك، تطلع على الكون وتفكر. هالشجرة شو قصتها؟ هالبحر شو قصته؟ هالغيمة شو قصتها؟ اليوم يا أحبابنا المدنية الحديثة قتلت فينا روح إيش؟ روح التفكر، قتلتها. تلاقي واحدنا فايق، أول ما فايق عم بتفكر بس بشو؟ وين بدي روح؟ شو بدي لحق؟ شو عندي مواعيد؟ شو عندي قصص؟ شو عندي كذا؟ شو ما شاف على الطريق ما بيهتم. فقتلت الحياة المادية فينا روح إيش؟ روح التفكر. قال وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. بناء هندسي رائع،
أول شيء شو بيساووا؟ بتفكروا. بعد ما بتفكروا بيوصلوا لنتائج تنسجم مع العقل. كان الولد بالمدرسة، وصل على البيت، أول ما وصل شم ريحة الأكل، فات لقى البيت نظيف، ولقى الطبخة مساواية، ولقى أغراضه مغسولة. قال يا الله على هالصدف، ما أحلاها لك. شو يقبرني، شو هالصدف هاي؟ صارت طبخة. لا هيك بيفكر الولد الصغير، ولا شو بيقول؟ بيقول والله ماما تعبت اليوم. ما بيخطر بباله ولا للحظة انه الطبخة صارت لحالها، وثيابه انغسلوا لحالهم، والبيت ما بيخطر بباله. هذا مين؟ الولد الصغير يا احبابنا، الولد البسيط. ما فقوم يعقلون شو؟ انه هالخلق هذا ما صار شيء، انه هالمي اللي اجت منسجمة مع ابن ادم بكل تفاصيلها وكل موادها بطعمتها، طعمة المي ما حدا بيمل منها. اي مشروب تاني واحد بيقول لك اخي والله داخل يا اخي شربت اليوم فنجانين قهوه، حاجتي بس شربت باليوم 3 لترات مي. لون المي ما في ابدع من هيك. تصوروا كان لون المي احمر وبخت له مطره، وجينا على هالدرس كلياتنا نكون طالعين تكنيكلر، هون احمر وهون مي حمراء بين ما. تصوروا كان له لون، درجه تبخرها ب 15 14 مئويه. تغسل تحط الثياب شو بصير فيهم؟ نشفوا. وعدا عن ذلك وذلك قال في قاعدة شذوذ الماء. شو قاعدة شذوذ الماء؟ قال كل الأجسام يا أحبابنا المادية والسوائل تتمدد بالحرارة وتتقلص بالبرودة. قال والمي يتمدد بالحرارة ويتقلص بالبرودة إلا لما بيوصل لدرجة 4 مئوية. فشو بيساوي؟ بيعكس هالدورة هي، بيصير يتمدد بالبرودة. قال فلذلك لما بيتجمد المي بيكبر حجمه، فبيمنع نزوله إلى أعماق الأنهار والبحار والبحيرات، وإنما بشكل طبقة كتيمة تطفو على سطح البحار والبحيرات، فتبقى الأحياء بقلب تحت هي بدرجة -4، فبتضل عايشة. ايوه. قال بيجي الصيف بتدوب هالطبقه، بنلاقي السمك شغال. بينما لو تجمدت اعماق البحار والبحيرات كان شو صار فيها؟ كل هالاحياء كان كلها ماتت، وتحولت كل هالبحار والمستنقعات والانهار الى بيئه فاسده، واستحالت الحياه على كوكب الارض. لكن شو هالصدف يا جماعه، والله شيء بدويق، شو صدف رهيبه يعني. قال لآية لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. أنا لك يا ابن آدم أن تستجيب لدعوة الرحمن، أن تستجيب لدعوة الله. آن لنا يا أحبابنا أن ننشئ أولادنا وأبنائنا على هذه إيش؟ على هذه المعاني، على هذه الأفكار. اليوم الولد إذا ما تسلح بهالحكي كيف بده يوقف بوجه الإلحاد؟ ماكينة الإلحاد بما تملك من قوة وعلوم ونظريات وأفلام وفيديوهات و يستحيل. أما إذا هذا الإيمان في القلوب يستحيل أن يخرج هذا الطفل أو الشاب أو البنت أو الامرأة عن جادة إيش؟ عن جادة الإيمان. الإيمان حقيقة يا أحبابنا، إن في ذلك آيات، دلائل، براهين، إثباتات. الله أعطانا عقل لنستخدمه، أعطانا فكر لحتى نستخدمه. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. لاحظوا، أول شيء شو؟ يتفكرون. بعدين شو؟ يعقلون. تفكرنا، عقلنا. قال هلأ تذكرنا. ليش؟ لأن عم ننسى، عم نغفل، عم بتروح عنا الحقائق اللي رب العالمين بين لنا إياها ووضح لنا إياها وعطانا إياها في كتابه الكريم. قال وبعد ذلك وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. الله أكبر. قال تفكرت فعقلت فتذكرت فشكرت. مراحل يا أحبابنا. طيب هل أنت يا حبيبنا تمر في هذه الأحوال؟ قال هي حالات إيمانية أخي، بدنا الشغلات العميقة الكبيرة. لك يا عمي
بدنا نشوف الملائكة يعني خلينا بهالأمور اللي فيها حقيقة الإيمان. هل كل ما شفت آية من آيات الله، ومن منا لا يرى آيات الله، كيف ما تفتلنا حولنا وحوالينا؟ قال وفي السماء رزقكم وما توعدون. قال السماء بعيدة، بعد ما هو رب العالمين قال خلق السماوات والأرض، قال السماء بعيدة يا أخي، مو دائما بنشوفها. قال وخلق الإنسان. طيب ما عم تشوف حالك بالمراية؟ مين منا ما بشوف حاله بالمراية وبيسرح شعراته شو اسمه وهذا؟ هل تذكر الله عز وجل؟ هل تعقل عن الله عز وجل؟ هل تتفكر بالله عز وجل؟ هل أتى؟ قال إيه؟ قال إذا تذكرت وتفكرت وعقلت وشكرت واهتديت فهنيئا لك. قال إذا ما عملت هيك، قال أتى أمر الله. شو؟ أتى أمر الله. ما في القضية ما تحتمل يعني ما قضية إنه إيه ولا لا، مو قضية شروة بيعة بدي أو ما بدي، مو قضية سيران روح لهون ولا روح لهون، لا لا لا، مسار ثابت محدد مبين مبرمج موضح في كتاب الله عز وجل الذي لا يأتيه الباطل أبدا. كلام الله يا أحبابنا كله حق، كلام الله كله نور، كلام الله كله هداية. إن شاء الله يا أحبابنا رب العالمين يجعل هذه الآيات حياة يومية، حياة لقلوبنا، حياة لعقولنا، حياة لأرواحنا، حياة لإيماننا. ليش؟ قال لأن الإيمان شو بيصير فيه؟ يعلو ويهبط. فشو بده حياة، بده روح، بده إمداد. فرب العالمين عم بيعطينا مثال ورا مثال ورا مثال ورا مثال. فبدنا نرجع نقرأ الآيات بسورة النحل من أول آية إلى الآية 14 ونرى كل نعمة، هل هي نعمة خلق؟ هل هي نعمة إمداد؟ هل هي نعمة هداية وإرشاد؟ ولنجد هذه الأحوال نعيشها بدنا نتفكر. معلش لو مرة باليوم هود تفكر. بدنا نعقل، بدنا نتذكر، بدنا نذكر وبدنا نشكر. فساعتها يا أحبابنا هي حياة الإيمان، هي حياة القلوب. إن شاء الله ربي بيسركم جميعا ويسرنا جميعا وبيتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.